سلام سلام مشموشاتي حبيباتي صديقاتي زميلاتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندي تدبيرة جديدة من مطبخ حورية الأستاذة. اليوم عندي الكعبوش ولا الرفيس، رفيس التمر ولا رفيس تونس. المرأة اللي سموها تونس سموها عليها، يعني هي اللي تخدمو، يقولوا رفيس تونس. من بكري جداتنا وماتنا جدودنا كامل ياكلوا الرفيس بالغرس، بالتمر الغرس، يجي صحي ومغذي ولازم علينا باش نتبعوا عادات وتقاليد اجدادنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبدا على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عندي الدقيق متوسط، voilà ما يلحرش شوية، نديرو يفور في الكسكاس. كي يفور نحطو في الطاجين، نحطو في الطاجين، نديرلو شوية ملح ونديو نجيب حتى يطيب. يعني فورته خطره ونعاود نزيدلو في الطاجين نقليه، voilà. والتمر راني موجدات ونحيت له العلف نتاعو وما ندير له والو، التمر وحده نعجنو شوية ونكب عليه السميد، هكا يجي اروع ما يكون ويشد لكم ايامات وهو ما يقسى ما والو. alors تبعوا هذه الطريقة، طريقه حوريتكم. Voilà شوفوا كيفاش بدا، ونار قليله ما ناقصه على المتوسطة، يجي هايل هايل هايل. Voilà هنايا عندي التمر نكب عليه السميد هذاك اللي قليتو، ومن بعد نبدا نعجن. Voilà بسم الله الرحمن الرحيم. سخون ياسر، alors ندير المغرفه، ما قدرتش يلصق في اليدين، حامي يشلفط. درك نديرو مرة وزوج، مرة ولا زوج هكا بالمغرف، ونعاود ندير بيدي خير. Voilà ندير له الزبدة، زبدة حره. نتوما تقدروا ديروا ستار ولا تقدروا ديروا مارغرين وتنحوا لها الماء تاعها، بعد ما تذوبوها نحوا لها الماء تاعها، ها هو الماء يهبط لتحت والزبده الفوق. Voilà هكا في رمضان كي تحطوا في المغرب الكيف ولا يجي بنين هشيش، يبغي الكبير والصغير. حتى في سير الايام ياكل واحد يقعد شبعان، ما يقعدش يحوس على الماكلة، حتى la taille يديرها. اعجنو مليح. بشبوشاتي حبيباتي، يلا المبتدئات نوضوا، يلا عجنوا شوية، ديروا لداركم هدا كعبوش. يلا عجنوا مليح، او برد شوية، ندير له شوية زبدة. اني نعجن وندير الزيت شوية يقسيه، فهمتوا؟ التمر يقسى بالزيت، ديروا الزبدة خير ولا السمن، بصح حار السمن شوية، الدهان نقولوا حنايا شوية يقهم. الزبدة حنينه حنينه على المعدة. وتمر الغرس هايلة مليحة، تشبع وصحية. Voilà عجنو مليح. وفي رمشتين ديرها الواحد. انا عقاب ال ménage انايا ونقول لي ندير هاد الحاجة، قلت لكم كل مرة ندير لكم حاجة بالتمر، ولي عجبتكم ديروها وديروا like من فضلكم كان وصلتوا حتى لهنا، بارك الله فيكم. وبارطاجوها في les groupes، surtout الناس اللي ما تعرفش دير هاد الكعبوش لازم ديرو، surtout المبتدئات، الدراري اللي مازالوا صغار مازالوا هكا، سهلة. نزيد له شوية سمن، زبدة، انا قلت سمن. يجي طري وخفيف. ودرك نقول لكم كيفاش تدسوه، يعني تخبوه وتلقاوه طري bien comme il faut. تمر صحية، الواحد ياكل تمر صحيح يعني يولي صحيح، ما يمرضش ياسر، ما يعودش ممراض. هنا درك نقرصها، نقول انا تشوفوها كيفاش دايرة برك، تبقينا normalement نخليها كيما راهي ونبدا نكعبش فيه نكركب. واش فوقك السماء واش تحتك حب الكركب، انزل يا صاحبي نركب. هذه بكري نديروها هكاك وتعرفوها، ناس بكري يعرفوها، حتى دركا لقيت دراري يلعبوا فيه. شوفوا كيفاش تليسيها، حيت لا العظم انا ما عجنتهاش بالعظام، ما عجنتهاش بالعلف باش ما تعبني ما نتعبه. هنا ندير كويرات كما تبغوا نتوما، كاين ندير les moules، كاين بغيت انا ندير في التقليدي، voilà الطريقة التقليدية خير لي ولا لا. وكل واحد كيفاش، كاين en forme de cœur، هكا en forme de هكا cercle، هكا نجمه، كل واحد كيفاش باغي. تستعجل facilement وتبقى مده طويلة وهو يعني طري هكا هشيش. يعني كملتهم، درت اصابع دركا بعد ما درت الكويرات ودرت اصابع، يعني vous avez le choix، لكم الاختيار يعني. ديرهم اصابع صغيرة حتى كي تعطيهم للدراري ولا داك يبغوه الدراري، يبغوه الكبار والصغار. اخير له من حبه حلوة ولا حبه كاطو. صلوا على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يعني كل مجرب خاب داك العجين تاع التمر يلصق. يلا قريب رمضان وانا عقاب الكوزينات والديار، comme ça الواحد في رمضان ما يقعدش يدير في القضية الكبيرة. لها شوفوا كيفاش جا هايل يا اخي. من بعد نديروه في ال porte-manger ولا في باطه تاع نيلون ولا بدون ولا. شوف كيفاش طري هاكو دوكو شوية، يلا بنين. هذيك الزبدة وداك الدقيق طايب، طيبوه كما درت انايا في الكسكاس وفوروه، بعد عاودوا ديروه في الطاجين قلوه باش ما يوجعكم لا والو. هذا تاكلي منه حتى 10 حبات ما يدير والو. انا نديروه في الباطه هذه وندير له ما بين كل طبقه وطبقه باش ما يلصقوش مع بعضهم. درت لهم ال papier d'aluminium هذاك الورق راكو شايفينه، ونغلق عليه. تلقوه بحول الله. ديروا لايك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.